انا عاود ولينا toujours في سيدي عمر. سلموا على سيدي عمر en général. واحد السبيشه طردقت دروك حارة، affaire تاع رعد، هذه affaire تاع هذيك en face ليكم طريق وهران. راني جاي عندك رضا. كنا نهضروا على العيد. العيد يا حسرة، حنا كنا كان charme كل وقت وقت، وقت هذا وقت génération internet التليفون، وحنا génération تاعنا الدودح، وحنا génération تاعنا سينما. شوف قطور راه طالع، شوف حنا كنا نهار العيد كنا نفرحوا، نقارعوا العيد بالفرح والسرور. كنا ما نرقدوش ديك الليلة، هذيك الليلة هذيك ما نرقدوش تاع العيد، tellement on était excités والله ما نرقدو. ومن بعد الشبانيه درنا الحنة في ديك الليلة. انا كنت نتكره الحنة، ما نبغيش الحنة الى يومنا هذا نتكرهها، ما نبغيهاش. ساعة كبرت، ساعة كنت صغير كنت نعيفها الحنة. ايوا ومن بعد نلبسو داك القش تاعنا، نروحو نغافرو باش يعطونا دراهم. وكانوا واحد les adultes ما يمدولكش دراهم، تغافرها بصح ما يعطيكش دراهم. كاين اللي ما كانش عنده، المهم ساعة اللي كان عنده زعما حرام عليه يدير الصرف هكا ويمد للبز هادو مساكين. هذا ما يقارعو، هادي شوية تاع الصرف، 5000 منا، 10000 منا. ايوا نلمو شكون اللي يلم بزاف دراهم. ايوا la belle époque، كان charme، كانت النية، وكانت من بعد نطلعوا عند الجدود الله يرحمهم ويوسع عليهم، كاع راحوا دروك حسرة، انا كاع توفوا. روح عند الجدة وعاود عند الجد وعاود الجدة وعاود الجد، la famille. با الله يرحمه هو الاول اللي كنت نغافره، الله يرحمه ويوسع عليه. با toujours bien stické، bien habillé، bien rasé، toujours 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 مستيكي. شيباني الله يرحمه ويوسع عليه toujours مستيكي روحه. وهذه هي الدنيا، هذه هي كل وقت وقته. و بعد نخرجوا، من بعد كي كنا في واحد la période ملي كنا des jeunes، jeunes هي زعما l'adolescence ماشي jeune، كنا في عندنا 12 عام، 13 عام هكا، نطلعوا دوك الدراهم هذوك واش كي نفطروا كلش نطلعوا للسينما. سينما نطلعوا، كانت عمارنا، كانت كنا l'Empire افريقيا، كانوا عندهم اسماء تاع عربية و français. حنا دوك نولوا نصلوا هنايا، معليش نتمشى معاكم شوية ولا روحوا tout droit، روحوا tout droit. سمعوا الديك راهي يصيح. ايوا نطلعوا السينما، نشرو الحامي، الحامي كانت 20 دورو 40 دورو. راني نهضر على جيل ذهبي، خاطر كاين les générations واحد اخرين اللي شوية كبار عليا تاع الستينات والسبعينات، راني نهضر على اللي زايدين fin سبعينات ثمانينات وروح. شرو ديك الكارانتيكا 20 دورو 40 دورو، les moulettes في ال glaçons عقل في الباسينات تاع glaçons، شرو الحامي، دخلوا شرو كوارا، وندخلوا للسينما نتفرجوا. كانوا يديروا les films تاع Bruce Lee و les films تاع Van Damme. ايوي كاش مش كيما دروك عندك كلش دروك. تيتي انا راه عندي application راني في التليفون، وعندي واحدة اخرى، واحد l'application واحدة اخرى IPTV، هذه درتها عند frangin تاعي abonnement. عندك كاع les chaînes، كاع les chaînes تاع le monde entier، ماشي شوية ولا بالك ولا les beIN Sports، les Canal Plus، les هادو les chaînes françaises، les chaînes تاع كندا، تاع كاميرون، تاع باسالا توري، تاع كي يقولوا له هذاك الحكم تاع l'Algérie، قاسامه، كاين les chaînes تاع قاسامه. ايوي. كاين كاع les chaînes، ايا tellement que كاين كاع les chaînes، هي راه فاهم، ما تبقاش تتفرج، تقعد تدور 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 تدور. وكاين par exemple تبغي تتفرج des films ولا كاين des films، des séries، ما تتلف لك، راك فاهم. وحنا رانا نقارعوا اذان الظهر، قريب الوحده. قلت لكم y avait un charme في époque واحدة اخرى، في وقت واحد اخر، وفي هذه هي كل وقت وقتها. المهم خوتنا، j'espère que هادو les vidéos راهم يعجبوكم وما كناش ثقال عليكم. هذه يا خوتنا، ديروا لنا j'aime، جمجمونا هاكا. وما نسيتكمش، كل واحد خاطر اللي فات واحد كتب لي قال لي نسيتني، عادم فاتحه، والله ما نسيتك خويا، بل كما قال لك فوق راسي وعينيا. بصح كيبين انا كي غادي نفهمك، كي ندير فيديو، كي نكون par exemple اليوم راني جاي من قنبيطه، قلت والله شوف نفوت على سيدي عمر، تاع ما نقدش نكون غير مريح هكاك في الدار، يا قال هيا نروح direct عادم فاتحه. فاهم؟ كي تقيسني القدرة نتفكر، قال لي صاي هذاك السيد قال لي عظيم فاتحه، والله باذن الله نديروا له ان شاء الله عظيم فاتحه. ومش راني هضرت معاه قبيلات في التليفون، كاين بزاف تاع ناس قال لك الخطرة اللي فاتت درت هذيك، لا ماشي هاي مسيتي ميمون في جرح، c'est la même chose، صار لها كيما la primaire وسوريكور، فاهم؟ شكرا تكسر. شا كنت نقول يا ربي؟ واه كنت نهضر على في جريح ستي ميمون، c'est كيف كيف، c'est la même chose، ما تتخروض. واحد عجبني كتب لي commentaire قال لي انا ولد في جريح ونتخروض بين سيتي ميمون وفي جريح، donc c'est la même chose. هذه هي، on va essayer de ان شاء الله بالجمعة تلاقينا انا مصطفى ندير لكم بالك ça sera la dernière vidéo تاع هذا الشهر الفضيل، شهر رمضان. و j'espère que عجبكم les vidéos اللي بارطاجيناها معاكم في هذا الشهر العظيم، وان شاء الله يعجبكم les vidéos. هاي هذه طولنا عليكم، السلام عليكم.